السلام عليكم. غنحاولوا نشوفوا واحد لا فونكسيون اللي كنخدموها بزاف، هي فونكسيون كتخدم على لي شين كاركتير اللي هي سبلايت. كتقسم لي اون شين اللي كنعرف ان عندي في ديك اون شين كاركتير عندي دي دوني. هادوك لي دوني سيباري بار دي فيرغول ولا بوين فيرغول، ولا انا كنحدد شنو هما لي سيباراتور. دونك غنصوب واحد الفورمولير جديد، اجوتي، غندير فورمولير، غندير له هنايا فورم نسميه كاريمون سبلايس باش تعقلوا عليه. دونك اجوتي. دونك هنا غنبدا بالحاجه الاولى، هي عندي زون دو تكست، عندي تكست بوكس هكا. هاد زون دو تكست شنو نحط فيه؟ نكتب فيه اون فراز ياك. عندي واحد لابيل هنا نسميه تكست ولا شنو ما بغيت، تكست دو بوين. غندير هنا deux autres zones de texte. نكوبي هذا كونترول سي في هنا، كونترول في هنا. عندي واحد بوطون شنو هو الهدف من هاد ليكزارسيس؟ نحاول انه نلونسي هادي باش نقول لكم الهدف. دونك نمشي لفورم 1، نمشي للبروغرام ونحاول نقول له اكزيكوتي فورم سبلايت. هنا فورم سبلايت، ديماري. هنا عندي باغ اكزومبل الهدف ديالنا هو هنا نكتب اون فراز. لي فالور غيكونوا سيباري باغ اكزومبل نكتب علي دو نو فيرغول ونكتب موراها حسن. انا بغيت ملي كليك على هذا البوطون هذا يحط لي علي هنا ويحط لي حسن هنا، يحط لي علي هنا ويحط لي حسن هنا. بغيت بهذه الطريقه هذه واخا. دونك يعني انا عارف انه هذا التكست ديالي فيه جوج ديال لي مو وبيناتهم فيرغول، جوج ديال لي مو وبيناتهم فيرغول. وهنا ممكن نستافد من واحد لا فونكسيون سبلايت كتحدد لها شكون هما السيباراتور في لاشين، وهي راسها كتقسمها لك. دونك غنرجع نوقفو هادي ونمشيو للفورم سبلايت ديالنا هادي. هنا غنقول له سترينغ لاشين ديالي اللي غنخدم عليها، سترينغ غنسميها تكست ايكال تكست بوكس 1 بوان تكست. هاهو لا زون دو تكست الاول غناخدو لو تكست اللي فيه. هنا غنديرو هكا سترينغ، حيت ملي غنسيباريها نورمالمون غتكون هي فيها دو مو، وهاد لي دو مو هما عباره على ياش على دي شين كاركتير. هكا كنديكلاغيو لي طابلو، غنقول له تي في طابلو. دونك ملي كندير كروشي كتعني ان تي في راه ماشي خانه وحده، ماشي فالور وحده، راه فيه بليزيور بزاف ديال الخانات. غنقول له ايكال تكست بوين سبلايت، وهذه كتاخذهم بارامتر ديالها سيباراتور هنا فيرغول، حيت انا عارف ان التكست ديالي شكون هما لي فالور باش كيكونوا سيباري بفيرغول. لي فالور ديالي تيكونوا سيباري بفيرغول. دونك اوتوماتيكمون دابا تي في هو طابلو فيه واحد العدد ديال الخانات، يعني نقدروا نقولوا الخانه رقم 0 والخانه نيميرو 1. يعني نقدر نمشي كاريمون نمشي لهنايا ندير وورد هكا، وورد انسيرسيون. انا نمشيو هادي انسيرسيون، عندي طابل هذا طابل واخا هكا. تي في راه تيكون انسيرسيون، هنا ندير فوق هكا. تي في هو هذا هو التي في ديالي، اجوتي دو تكست. هذا هو التي في ديالنا، هذا التي في ديالنا. هذا التي في هو هاد الطابلو، هو هذا الطابلو هذا سميتو تي في.
دونك هذه هي الخانه نيميرو هذه هي الخانه رقم 0 فين في الطابلو ديالنا. هذه هي الخانه نيميرو 0. دونك الخانه رقم 0 هنا غنكتب باغ اكزومبل 0. لا غندير انسيرسيون، نمشيو ندير هذه نفسها كونترول سي في. هذه الخانه نيميرو 0. هكا اكاي نشغلوها شويه لا طاي. دونك الاولى هي الخانه نيميرو 0. كونترول سي في. هذا نزولو ديك بوردور لي داير كونتور سون كونتور. كونترول سي في. دونك هذا تحت منا هذا هو الخانه نيميرو 1، وهذه هي الخانه كونترول في، وهذه كونترول سي في. هذه هي الخانه نيميرو 2. دابا طابلو ديالنا كيكون هكا، وهنا حنا ماشيين هذه الخانه نيميرو 3. هنا نقول له تصوروا ان عندي تكست هكا سترينغ، ماشي درت له تكست ايغال درت فيه اون فراز هكا تكست ايغال علي فيرغول حسن اون شين دو كاركتير فيها علي فيرغول حسن. راه اوتوماتيكمون ولا مشيت درت له سترينغ بهاد الطريقه تي في طابلو. دابا التي في ديالي راه طابلو، يعني ماشي لابد هذيك هي السميه. مي ملي كنديكروشي هذا كتعني ان التي في هو عباره، هذا الكروشي هذا كيعني انه التي في راه طابلو فيه بزاف ديال الخانات، ماشي معلومه واحده، فيه بزاف. ايغال وغنقول له هنايا تكست بوين سبلايس، وغنجي نقول له سيباراتور قسم لي هذيك لاشين تكست ديالي، والسيباراتور هو الفيرغول. اوتوماتيكمون تي في الخانه رقم 0 غيحط فيها عالي، والخانه رقم 1 غيحط فيها حسن اوتوماتيك هكا تي في. يعني تي في دو 0 غتكون عندي هكا تي في الخانه نيميرو 0 في الطابلو، حيت تي في راه طابلو. غتكون لا فالور ديالها هي دونك غندير لها بحال دابا هكا ليكيب هكا. لا فالور ديالها هي عالي، و تي في دو 1 لا فالور ديالها هي حسن. غتكون هكا اوتوماتيكمون. دونك دابا الهدف ديالي تي في دو 0 خصني نحطو في لا زون دو تكست الاول، و تي في دو 1 نحطو في الثاني. دونك هاد لا فونكسيون هادي عطيناها هاد الوقت هذا حيت راها مهمه كنخدموها بزاف. دونك غنمشي هنا غنقول له تكست بوكس. دونك دابا راه قسم لي التكست ديالي اون فونكسيون ديال الفيرغول. دابا غتكون عندي تكست بوكس 2 بوين تكست لا فالور اللي غنعطيوه ايغال ا تي في دو 0 ايغال ا تي في هكا دو 0 بوين فيرغول. عاوتاني تكست بوكس 2 3 بوين تكست ايغال ديك المود الثانيه اللي هي تي في دو 1 هكا تي في دو 1 نديرو بوين فيرغول. نحاولو نديرو شي تيست. دونك هنا غنكتب علي فيرغول حسن، وغنكليكي على البوطون سبلايت. عطاني علي هنا وعطاني حسن هنا اوتوماتيكمون دار. دونك هنا ماشي لابد شي انديبوندون علي حسن، يعني نكتب هنا دي فالور باغ اكزومبل نكتب شنو كتبت هكا، غندير فيرغول نكتب دي فالور وحداخرين، نبك على البوطون عطاني لا فالور الاولى هنا ولا فالور الثانيه، حيت هو عرف انه فيرغول هي باش كنقسم انا لي فالور ديالي.